جواز السفر. جوازي ليس كجوازاتهم، ليس سوى ورق تدوره الرياح تتناثر صفحاته من أشجار عمري، تهيم كالأماني في دروب النسيان. لا أرض لي، لا وطن، لا أصدقاء، لا أهل. خبزي بارد وشاي مر وقهوتي فقدت طعم الحنين. كل شيء تغير في داخلي حتى روحي انكسرت وانكسر معها الأمل. كان حلمي أن أظهر في حديقة الوطن، لكنهم نتروني كالغبار وداسوا أحلامي بأقدام كالإبر، ثم ضحكوا علي بجواز السفر. أصبحت عملة نائمة في صندوق الجفاف، قطرات مطر تنتظر أن تحتضن، لكن لا يد تمتد ولا قلب يشعر والروح جفاء. أنا لست مواطنا محترما، أنا لست مواطنا محترما، أنا مجرد رقم في دفتر النسيان. أعيش تحت الصفر، لا أحد يسأل عني، لا وطن يفتح لي الأبواب، ولا سماء تحتوي غربتي. بجنسيتي المزدوجة صرت عدوا للوطن. بعد 40 عاما من الغياب اكتشفت أن لا شيء تغير. الإنسان هناك ظل مجرد تراب يحرق ثم يدفن في جوف الحفر. لكنهم لا يعلمون أننا نبتعد عن الوطن بالجسد، لكنه في أرواحنا دائما سكن، يسري في عروقنا كنهر قديم، ويبيء ظلام الغربة كالقمر. ومع ذلك لا يزال وطني أجمل وطن، ورايته لوني المفضل، أحمله على صدري وأمزجه بدم فؤادي، سيبقى رمزا في نبضي رغما عن كل الخائنين. نحن جنوده الخفيون نرابط في ديار الغربة. لا تظنوا أنكم لقيتمونا لننام وننسى. نحن ساهرون على خطاياكم، نرصد أعمالكم في غيابنا. يا وطني أيها الحبيب الجميل، إن ابتعدنا عن أرضك فلن نبتعد عن وجدانك، وإن كرهونا فيك فلن نكرهك مهما طال الزمن.